النهار في الصيف ديال 1947 في مضيق مالاكا اللي كاين ما بين ماليزيا واندونيسيا، واحد الباطو مجهول صيفط ميساج ديال النجده SOS من نوع مورسكو تيقول فيه جميع ضباط السفينه ماتوا بما فيهم القبطان، وراهم كلهم طايحين يا اما في الغرفات ديالهم اما على سطح المركب ولا في الجسر ديال السفينه. من المحتمل يكون طاقم السفينه كله مات. من موراها وصلوا شي ميساجات اخرين ما كانوش مفهومين، ومن بعد وصل اخر ميساج تيقول دابا انا غادي نموت. هذا النداء المروع تلقاوه اغلبيه الباطويات اللي كانوا في المنطقه وحتى مراكز الاستماع الدوليه، ومن خلال عمليه التثليث ولا التريانجوليشن قدروا يعرفوا السميه ديال هذا الباطو اللي كان هو SS أورانغ ميدان، سفينه شحن هولنديه، وقدروا يحددوا حتى البلاصه ديالها في المضيق ديال مالاكا. جوج ديال السفينات التجاريه امريكانيه كانوا هما قراب من هذه البلاصه وحتى هما سمعوا هذا الميساج. وحده منهم كانت سميتها سيلفر ستار، هي اللي قررت تمشي تساعد SS أورانغ ميدان. دغيا غيرت سيلفر ستار المسار ديالها وفي حدود ساعات قليله وصلت عند SS أورانغ ميدان. البحر كان هادي والسفينه زاقيه في بلاصتها. اول حاجه لاحظوا هو انه ما كان حتى واحد على ظهر السفينه، الحاجه اللي كانت غريبه بزاف. حاول القبطان ديال سيلفر ستار يتواصل مع أورانغ ميدان بواسطه السفاره ديال الباطو وكذلك بواسطه اشارات ضوئيه، ولكن ما كان حتى جواب. الصمت الرهيب، شي حاجه ماشي هي هذيك. عين القبطان واحد المجموعه ديال الناس باش يمشيو يشوفوا اشنو واقع. داكشي اللي غادي يلقاو واللي غادي يشوفوا وسط هذه السفينه هذه غادي يجعل من هذه الواقعه وحده من اغرب الالغاز اللي وقعت في البحر على مدى العصور. من بعد ما طلعت الفرقه ديال سيلفر ستار فوق SS أورانغ ميدان لقاو الطاقم كله ميت، شي في الغرفات القياده، شي في البيوت ديالهم، وشي مليوح في الممرات ديال الباطو. والشيء الغريب اللي خلعهم بزاف هو الحاله اللي لقاو فيها دوك الجثث. كاع الجثث كانت مرميه على الارض على ظهرهم، عينيهم وفمهم محلولين ويديهم مهزوزين في السماء بحال كانوا باغيين يطاكيو شي حاجه، وبالخصوص عينيهم كانوا محلولين بواحد الطريقه بحال الا شافوا شي حاجه اللي ما كانش خصهم يشوفوها. فاش وصلت هذه الفرقه هذه لغرفه الاتصالات كانوا متفائلين انهم غيلقاو هذاك السيد اللي صيفط الميساج ديال النجده باقي عايش، ولكن لقاو حتى هو ميت ومجمد في بلاصتو، يديه باقا لاصقه على الراديو. الطاقم ديال سيلفر ستار ما عرفوش شنو واقع بالضبط. الباطو كان في حاله جيده وما كاينه حتى شي علامه اللي تتبين وقوع شي حادثه ولا شي كارثه اللي تقدر تفسر شنو واقع. المهم القبطان ديال سيلفر ستار قرر انه ما يقيسوا حتى حاجه، انهم غادي يربطوا هذاك الباطو غادي يديوه معاهم لاقرب ميناء وتما غادي يعيطوا على السلطات المعنيه باش يقوموا بواحد الفحص مدقق. ربطوا واحد السلسله غليظه مع الراس ديال أورانغ ميدان وبداو الاستعدادات باش غادي يجروها وغادي يمشيو، ولكن تما وقع ما لم يكن في الحسبان. يلا بدقائق معدوده قبل ما ينطلقوا وقع واحد الانفجار كبير في وسط الباطو ديال أورانغ ميدان، وهي تنتشر واحد العافيه كبيره في الباطو كامل. وقبل ما يعرف الطاقم شنو واقع بدا الباطو تيغرق بواحد السرعه كبيره بزاف، وفي دقائق معدوده هو يختفي في عمق البحر. وفي غياب شي تفسير اللي يكون مقنع وعقلاني لهاد الحادثه هذه كثرات التأويلات والتفسيرات. كاين اللي تيقول ان هاد القصه هذه غير اسطوره مخترعه، وكاين اللي تيقول انها فعلا وقعت. خلال البحث ديالي لقيت انه فعلا الكوست جارد ديال الامريكان في ماي ديال 1952 كانوا هضروا على هاد الواقعه هذه في المجله الشهريه ديالهم، ولكن كانوا قالوا فقط انهم سمعوا لهاد الحادثه هذه وما عطاوش شي تفسير ولا اكدوا فعلا انها وقعت. الكاتب والمؤرخ راي بينتون كان واحد من الناس اللي دوزوا بزاف ديال الوقت في البحث المكثف على هذه الواقعه هذه، وواحده من الحوايج اللي ركز عليها في البحث ديالو هي السفينه. واش فعلا هذه السفينه هذه كانت موجوده؟ وإلا كانت فين كانت مسجله؟ الكاتب راي بينتون بحث في جميع السجلات الموجوده، بحث في سجلات لويد شيبين اللي كتعتبر اقدم سجل في مجال الشحن البحري اللي عنده اكثر من 200 عام، ومعظم السفن في العالم كله تتسجل فيه، ولكن ما لقاش حتى شي سفينه وحده بالاسم ديال SS أورانغ ميدان. وبحث كذلك في منجد الحوادث البحريه اللي كيضم سجلات جميع الحوادث البحريه اللي وقعت في البحر ما بين 1824 و 1962، ورغم ذلك ما لقى والو. بحث كذلك في سجلات الشحن الهولنديه بحكم ان هذه السفينه هذه قالوا عليها انها هولنديه وما لقى والو. وبحث كذلك في السجلات السلطه البحريه في سنغافوره وما لقى والو. راي بينتون من بعد قال انه تلاقى مع واحد البروفيسور الماني سميتو تيودور سيسدورفر اللي قال انه وراه واحد الكتيب صغير فيه كاع المعلومات على السفينه ديال SS أورانغ ميدان.
بما في ذلك اسم القبطان، نوع المحرك، نوع المركبه، الطريق اللي كدوز منها كل مره الى اخره. وقال ان هذا الكتيب هذا كان مكتوب من طرف واحد الكاتب سميتو اوتو ميلكي، ولكن للاسف ما قدرتش نلقى شي معلومات كثيره على هذا الكاتب او على هذا الكتاب حد ذاته. لذلك كيف ما قلت في الاول، في غياب معلومات ملموسه على هذه السفينه هذه وعلى الاحداث اللي وقعت تتكثر التاويلات. كاين اللي تيقول ان الكائنات الفضائيه هي اللي وراء هذا الحادث. لقيت واحد الوثيقه اللي تتقول انها من CIA، انها كانت خرجت من الارشيف عام 2003. هذه الوثيقه هذه هي عباره عن رساله كانت مكتوبه في ديسمبر 1958 من طرف شي واحد خدام في CIA، وتيطلب الشخص اللي موجهه له هذه الرساله هذه انه يبحث على السبب اللي وراء هذه الحادثه هذه ديال SS أورانغ ميدان، ويشوف اذا كان شيء من المجهول او بعباره اخرى الالينز عندهم شي علاقه بهذا الحادث هذا. بصراحه ما قدرتش نتاكد من المصداقيه ديال هالوثيقه هذه، واش فعلا هذه وثيقه موثقه من CIA ولا لا، ولكن كتبقى هذه وحده من التاويلات. كاين اللي تيقول انهم القراصنه هما اللي هجموا على هذه السفينه هذه، وانهم استعملوا بلاك ماجيك، السحر الاسود اللي كان السبب في الموت ديال الطاقم كله. كاين اللي تيقول الاشباح هي اللي هجمت على هذه السفينه، ولكن بصراحه هذه التاويلات هذه ما غاديش نعطيهم بزاف ديال الوقت لانهم بكل بساطه ما تيدخلوش للعقل. بغيت نتطرق لجوج تاويلات اخرين اللي على الاقل فيهم شويه ديال المنطق ويقدروا يعطيونا واحد الفكره على شنو وقع. التفسير الاول تيقول ان هذه السفينه هذه عندها علاقه مع وحده الدفاع اليابانيه رقم 731 اللي كان متزعمها عالم الكيمياء والجراثيم شيرو ايشي. خلال الحرب العالميه الثانيه شيرو ايشي كان عنده واحد الطموح انه يستعمل الاسلحه الكيماويه خلال الحرب باش يساعد البلد ديالو يربح، ولكن فاش خسرت اليابان في الحرب ولاو مضطرين انهم يتخلصوا من هذه المواد الكيميائيه وهذه الاسلحه الكيميائيه بشي طريقه لانها اصلا ممنوعه دوليا. فحاولوا يصيفطوها للصين فين غادي يقدروا يتخلصوا منها، ولكن خلال عمليه العبور تسرب هذا الغاز هذا وسط السفينه وقتل الطاقم كله. وبحكم ان هذه العمليه هذه ما كانش شرعيه ما كانش قانونيه، تمات هذه العمليه هذه كلها في واحد السريه كبيره. داكشي علاش السفينه ما كانتش مسجله، اولا بعد الحادث تم المسح ديال كاع المعلومات ديالها في السجلات. المشكل الوحيد اللي عندي مع هذه النظريه هذه هو علاش الطاقم ديال السيلفر ستار الى فعلا مشاو وطلعوا فوق السفينه ديال SS أورانغ ميدان ما وقع لهم والو الا كان الغاز مازال منتشر وسط السفينه. هذا السؤال هذا بقى فعلا محيرني. التفسير الثاني واللي صراحه انا جاني منطقي اكثر من الاول هو ان الامر يتعلق بمراسلين صحفيين غير نزيهين اللي زادوا في فخرات وكتبوا على هذه الحادثه هذه ونشروها في العالم. فاش زدت بحثت شي شويه لقيت انه واحد الجريده هولنديه اندونيسيه بالاسم ديال دي لوكوموتيف نشرات هذا الخبر هذا 3 المرات عام 1948، وفي الخبر ديالهم تيقولوا ان واحد الشخص من الطاقم ديال السفينه هذه قدر يهرب قبل ما تغرق وقدر يعوم حتى وصل لجزر الماريشال فين قدر يعاود القصه ديالو للسكان المحليين تما، وغير عاود لهم شنو وقع ومات من الجروح ديالو. هنا بدا الفضول ديالي تيزيد وبغيت نعرف اكثر على هذه القصه هذه، وزدت كنبحث حتى طحت على واحد المقال مكتوب من طرف واحد المراه سميتها استيل اللي خدامه مع سكيتيش لايبراري، والتخصص ديال هاد سكيتيش لايبراري هو يلقاو شي معلومات غريبه في المنشورات القديمه اللي دازت. هاد المراه هذه استيل بحثت في الموضوع بعمق ولقات انه كاينين قصص مماثله بنفس الاسم ديال السفينه SS أورانغ ميدان كانت نشرات من قبل، مره في جريده يوركشاير المسائيه يوم 21 نوفمبر 1940. غير هذه القصه هذه في الجريده هذه تتقول ان هذه السفينه هذه طاحت حدا جزر سليمان ماشي في مضيق مالاكان قرب اندونيسيا. والمره الثانيه اللي تنشرت هذه القصه هذه هو اليوم الموالي 22 نوفمبر 1940، وهذه المره هذه في جريده ديلي ميرور. والى يومنا هذه المقالات بجوج يمكن لك تلقاهم في بريتش نيوزبيبر اركايف، والمقالات بجوج كتبوا ان المصدر ديال القصه ديالهم هو وكاله الانباء الدوليه. واش هذه الواقعه وقعت بالصح او لا؟ واش وقعت عام 1940 ولا عام 1947؟ هذا اللغز هذا غادي يبقى ديما عالق وما عمرنا غادي نعرفوا اشنو وقع بالضبط. ولكن انا بعدا حسمت الامر ديالي، وانتوما شنو بان لكم؟